आज हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे रुकुल नंबर 10 और आयत नंबर 11 की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना लनंसुरुना वल्लज़ीना आमनु फ़ी हयातिद दुनिया व यौमा यक़ूमुल अशहाद। यौमा ला यनफ़उ ज़ालिमीना मअज़िरतुहुम वलहुमुल लअनतु वलहुम सुऊअुद दार। वलक़द आतैना मूसल हुदा وأرسلنا بإسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحسب ربك بالعشي والإكبار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان آياتهم إن في صدورهم إلا كبر وهم ببصير فاستعجز بالله إنه هو السميع البصير. لا خلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكبر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء وقيل ما تذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم خالدين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو وأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين قالوا بآيات الله يجحدون. الله الذي